اليوم بغينا نفهموا شنو اللي كيسبب الصدفيه، شنو هما الاعراض ديالها، شنو هما اهم العلاجات اللي كاينه، علاجات طبيه مع طبيب اختصاصي في امراض الجلد وفي الشعر والاظافر. ولكن ايضا من الجانب الطبيعي غادي نوقفوا على جوج ديال النقط مهمه. شنو هي الاغذيه او الاطعمه او المواد الطبيعيه اللي خصكم تجنبوها منين كتكون عندكم الصدفيه. دكتوره لبنى المشبوح اللي هي طبعا طبيبه مختصه في امراض الجلد والشعر والاظافر، ديرماتولوج. الحاجه اللي بغيت نعرف واش مرض الصدفيه موعدي؟ لا. واش مثلا الا شركنا المشطه او الكاسكيطه او واش كي عادي؟ مرض الصدفيه غير معدي نهائيا، يعني ما كيدوش من واحد لواحد غير الا تقاسوا الناس بالجلده نهائيا. ما تيدوش بالكونتاكت، ما تيدوش بالمشطات، ما تيدوش بلي كاسكيت. اذا هنا كنهضروا على العلاج الطبي. علاش كيرتكز؟ كيفاش كتعالج الصدفيه؟ الوغ العلاج ديال الصدفيه هو فيه بزاف ديال الانواع على حساب الحاله. داكوغ الا كان مرض صدفيه مرض خفيف، العلاج تيرتكز على ماده الكورتيزون سو فورم على شكل كريمات او مرهمات. بوماده محليه موضعيه. الحقن الكورتيزون ولي كومبريمي الكينه الكورتيزون ممنوعه منعا كليا. علاش؟ لان ماده الكورتيزون الا خديناها بطريقه داخليه حقن او كينات يمكن لها تشفي، ما با دير تشفي ولكن تعالج، تيحيدنا البسوريازيس. ولكن ملي تنحبسوا هذوك الحقن او الحبوب ترجع لنا البسوريازيس، تيتهيج بواحد الطريقه. الصدفيه كتزيد، الصدفيه كتزيد، كتولي منتشره في الذات كامله وتتولي مقاومه الادويه الاخرى. دونك الماده المهمه هي الكورتيزون بطريقه موضعيه اللي يمكننا ناخذوها بوحدها على حساب الحاله او لا تنديروها في دي بريباراسيون تخليطات تيصوبهم لنا لو فارماسيان، تنكتبوهم حنا لو باتيون سور اوردونانس و لو سي لو الفارماسيان هو اللي الصيدلاني هو اللي كيصوب هاد الخلطات. الصيدلاني تيصيب هاد الخلطات اللي كترتكز على الكورتيزون مع مواد اخرى تنزيدوا فيها واحد الماده اللي كتخلي ان هذيك الخلايا اللي كيف ما قال عماد كتراكم لينا فوق الجلد كتخليها تقلع باش تخلي لنا ماده الكورتيزون تدخل لقلب الخلايا ديال الصدفيه وتحبس لنا الالتهاب. العلاج شحال كتكون المده ديالو دكتوره لبنى المشبوح؟ الو غالبا تنديروا علاج داتاك تيمشي حتى لجوج 3 الاسابيع على حسب الحاله ومن بعد تنبداو نقصوه تدريجيا. ملي كنداويو بماده الكورتيزون ما خصناش نحبسوها بشكل نهائي دان سولكو، خاصنا نقصوا منها بشويه باش نحاولوا نتحكموا في هذوك الخلايا ما نخليوهاش تعاود تهيج لينا. دونك كاينه ماده الكورتيزون، كاين دي كريمات اخرى مرطبه. مرض الصدفيه خاص اللي كيكون عنده صدفيه خاصو دائما ترطيب البشره ديالو باش ما نخليوش الخلايا تنشف وتعاود تخلي لنا ظهور البقع. منين كيوقف الانسان العلاج ديالو بالكورتيزون باش شنو المرحله المواليه او المرحله الثانيه؟ ملي تنحبسوا الكورتيزون ملي كنكونوا تحكمنا في مرض الصدفيه تنديروا دي كريمات دائما تيبقى يديرهم كل نهار. ولكن هذه الكريمات هي من الصيدليه، يعني هي دواء الصيدليه ماشي دواء بحال الكورتيزون مثلا، ولكن ادويه مرطبات تكون فيهم بحال ماده لوغي بواحد عندها المميزه انها تترطب لنا البشره وما تخليش دوك الخلايا تتراكم، تتبقى ولا بد مره في النهار ترطيب، مره الغسيل كيكون بواحد المواد المواد تهيئه مرطبه للبشره ديالنا، ما تكونش دي الصابون اللي تيهيجوا البشره وتتكون فيهم الريحه، هادو ممنوعه بالنسبه للناس اللي عندهم الصدفيه. يعني الانسان اللي عنده الصدفيه ملي كيسالي العلاج ديالو اللي كيكون مركز في واحد الفتره، كتجي واحد الفتره بحال ديال الراحه، خصو يداوم على استعمال مواد اللي هي ملائمه للبشره. مثلا ملي كنهضروا على الغسيل ديال الجسم وعلى الغسيل ديال الشعر، غالبا شنو خص يكون منتوجات ايضا من الصيدليه؟ الصدفيه ديال الشعر حتى هي تنغسل تنعطيوها كورتيزون على شكل محاليل، تنديروها واحد جوج الاسابيع نتحكموا ونبقاو نقصوا، وتنديروا دي شامبوان هم بعض المواد اللي كتخلي لنا لا بوسي شنو هادو كيكونوا شامبوانات مصوبين خاصه لمرض الصدفيه. يعني الانسان ماشي غيمشي ياخذ اي شامبوان عادي؟ لا ماشي اي شامبوان عادي، ما غيوالموش واخا. وغالبا هاد الشامبوانات شنو كيكون مكتوب عليهم؟ صالحين مثلا البشره او الشعر الدهني ولا الشعر القشره؟ شنو خاصه يعني خاصه يعني طبي، شامبوان طبي تيكون فيه مضاد للقشره
مثلا وكيكون في تيكون في بعض لي سينيو ديال مرض الصدفيه اللي كيخليونا. يعني اليوم دكتور عماد هكذا في الصيدليه كاين شامبوان ديال الصدفيه اكيد اللي كيكون خاص بالصدفيه ولا كيستعملوا لهاد الحاله. الانسان الا ما قدرش يبقى ديما كيغسل بهذا الشامبوان لانه ربما يكون مكلف، انا ما عرفتش بشحال الثمن ديالو. فهنا في هذه الحاله بعدا يتخيطي يعني يعالج، يستعملوا كدواء في الاول هذاك الشهر الاول ولا ديك الشهر ونص الاولانيه اللي غيتعالج فيها. نعم. ولكن من بعد منين يبغى يستعمل شي شامبوان يحرص باش ما يكونش فيه السلفات، البارابين، السيليكون والمعادن الثقيله بحال الالومنيوم بحال الحديد، فهادو كلهم والزنك، فهادو كلهم يحاول يتجنبهم الا كانوا في هذا الشامبوان هذا. ملي كنهضروا على الماده ديال الكورتيزون او المكون ديال الكورتيزون في الدواء اللي غيرتكز عليه العلاج، شنو هي الاحتياطات اللي خص الانسان ياخذها وخص السيدات تاخذها؟ تتبع الارشادات ديال الطبيب، ما يمكنلهاش تبقى. واش خاصها حميه غدائيه؟ واش خاصها تنقص من الملحه؟ لا، حيت هنا غادي يدهنوا على البشره ديالها، ما غاديش يدخل ماشي بحال الكينه اللي كتشرب. لا ماشي بيروس، يعني ما يدخلش عن طريق الفم، ماشي مشكل. وما خاصهاش تكون ثاني لوتوميديكاسيون، ماشي تبرا واي مره رجعت ليها الصدفيه تعاود من راسها الدواء. خاص دائما لا بريسكريبسيون، الوصفه الطبيه. شنو هي الامور الاخرى اللي غنصحوا بها الناس دكتوره لبنى؟ دونك يتحكموا في لو ستريس ديالهم الى قدينا، داكوغ، لان كيف ما قلنا نبعدوا على مصدر او مصادر التوتر، حميه غذائيه متوازنه، نبعدوا على اي حاجه فيها المواد الدهنيه، السكر الابيض، لي ماتيير غرا، لا فيوند روج ثقيله. احنا غنرجعوا لهذا الشيء مع دكتور عماد. قبيله قلتي لي الكبريت هو غير منصوح به. الكبريت ممنوع على مرض الناس اللي عندهم مرض صدفيه، بحال لي كور ديال مولاي يعقوب ممنوع منعا كليا على الامراض الصدفيه. تتهيج يعني في حين انه منصوح مثلا هذه الكلمه اللي فيه الكبريت لامراض اخرى جلديه، ولكن الصدفيه بالضبط غير منصوح به. دكتور عماد، شنو هي الوصفات الطبيعيه اللي كتساعد على تخفيف الصدفيه؟ لانه اليوم كنتكلموا على مرض مزمن، يعني ما كاينش علاج سحري، ما كاينش. هي المساعده على التخلص من الاعراض الجانبيه. فانا غنقترح جوج حوايج. غنقترح كريمه مضاد او كتساعد على علاج الصدفيه للبشره. فهاد الكريمه غناخذوا فيها زيت الحبق معلقه كبيره، 20 نقطه ديال الزيت الاساسي للعطرشه، لويل اسونسيال دو جيرانيوم 20 نقطه. وهنا الزيوت الاساسيه لا توضع مباشره على البشره كما قلنا، ضروري خصنا نخلطوها بزيوت اخرى. زيت البابونج معلقه كبيره، و4 ديال المعالق كبار ديال زبده الكاريتي. اذا الطريقه ديال التحضير: في واحد الوعاء في حمام مريم غادي نديروا 4 ديال المعالق كبار ديال زبده الكاريتي، كندوبوهم مزيان، وكنزيدوا عليهم معلقه كبيره ديال زيت البابونج، 20 نقطه ديال الزيت الاساسي ديال العطرشه، لويل اسونسيال دو جيرانيوم، ومعلقه كبيره ديال زيت الحبق. كنخلطوا هاد المكونات كاملين في حمام مريم حتى كيتخلطوا، وكنحصلوا على خليط متجانس. كنديروه في شي بواطه ولا كنخليوه يبرد، وهذيك الكريمه اللي كنحصلوا عليها كندهنوا بها في الصباح وفي الليل الاماكن اللي عندنا فيها المشكل الصدفيه ككريم مرطب. بالنسبه لصدفيه الشعر فهنا غادي نستعملوا واحد الماسك اللي كيهمد هذاك الحريق ديال الصدفيه. فهذا الماسك شنو غناخذوا فيه؟ معلقه كبيره من زيت الزعتر، زيت النعناع الفلفلي لامونت بوافغي، زيت اليازير، وزيت البرتقال. اذا معلقه كبيره ديال زيت الزعتر، زيت النعناع الفلفلي لامونت بوافغي، زيت اليازير لو غوماغان، وزيت البرتقال. كنخلطوا هاد الزيوت كامله، كندهنوا بها الجلده ديال شعرنا، وشعرنا كنخليوه الساعه وكنغسلوه. العمليه كنديروها 2 المرات في الاسبوع، وكنداوموا عليها مده ديال 4 شهور. واش الزيوت الاساسيه منصوح الانسان اللي عنده الصدفيه يستعملها؟ ممنوع وضع الزيوت الاساسيه على البشره، سواء اللي عنده الصدفيه ولا ما عنده الصدفيه. اختي سناء، ضروري خص التخفيف ديالها بواحد الزيت. الطريقه: 10 ديال النقيطات من الزيت الاساسي كيفما كان لويل اسونسيال، كنخلطوها مع معلقه كبيره ديال زيت طبيعي، زيت اللوز، زيت لافوكا، زيت الزيتون، ولا اي زيت اللي كنستعملوا البشره ديالنا، وهكا كنستافدوا منه. كاين دراسات ومقالات اللي كتكلم على اهميه استعمال لالوي فيغا في علاج وترطيب البشره اللي كتعاني من الصدفيه. اكيد، فلالوي فيرا كما قلنا ان ما كتخادش داخليا، ولكن خارجيا عندها مزايا كبيره على البشره، لانها ترمم وكتعاون في احياء، يعني كتحيي لنا دوك الخلايا. ومنصوح اننا ندهنوا داك لو جيل ديالها فوق الصدفيه، ولكن بشرط انه هذا لو جيل اكيد يكون صيدلي، ويكون يا في الصيدليه في شي بالصيدليه، ويكون عنده يعني الشروط الصحيه. نعاودوا نذكروا على انه على مستوى التغذيه الدراسات ايضا كتكلم على انه الانسان خصو يتجنب كل ما هو حبوب كامله، كل ما هي مضادات الاكسده، لوميغا 3 حتى هي غير منصوح
الاستعمال ديالها؟ لان عندها علاقه بالحساسيه. الاوميغا 3 كتهيج لينا الحساسيه. البروتينات الخفيفه ولو بوتي لي اللبن كيمكن يعطينا هذا المشكل هذا، لان اللبن فيه بكتيريا اللي كتفرز لنا الازوت، والازوت كيقدر يعطينا مشكل على المستوى ديال الخلايا. هناك ايضا ماده الجلوتين خص الانسان يبعد عليها ويجتنبها، والكحول، وكذلك لي غريس انيمال ساتوري او نعم الدهون الحيوانيه المشبعه. هذه كلها مواد اللي خص الانسان يتجنبها. نعم اكيد، لانها كتعطينا اي حاجه كتقل يعني الاستعمال ديالها او كتعطينا واحد الصعوبه باش نتخلصوا منها، كيمكن تعطينا هذا المشكل هذا. انا نزيد اضافه واحده اخرى، ان حتى التوتر مع المرض، ان حتى المرض ملي كنبقاو نخمموا فيه وكنبقاو كنتعصبوا معاه، حتى هي ما كنعطيوش واحد فرصه لهذوك الاعراض انهم يمشيو، لانه في بعض الحالات الا كنا مرتاحين وتعايشنا مع المرض، فحتى ملي كنديروا هذيك الدواء ولا كنديروا دوك المرهمات كينقصوا علينا. مساله اخرى، علاش العديد كيتسائل علاش هذا المرض عنده علاقه بالنفسيه اكثر، لان ابحاث اخيره يعني في المعهد العالمي ديال الفيزيولوجيا اللي كاين في امريكا بينات بان كاين واحد التاثير نفسي. شنو هو التاثير النفسي؟ مثلا الانسان ملي كيتعصب شنو كيقول؟ كتجيب ليه الله انه كيقول خصني نتغطى، اذا نتغطى ولا نتخبى ولا نتدرج من هذا الجو هذا اللي داير بيا. فهنا كيرسل لنا من بعد الدماغ واحد الرساله. كنهضر على الناس اللي كيكونوا معرضين للصدفيه، كيرسل واحد الرساله للخلايا الجلديه. شنو كدير الخلايا الجلديه؟ فعط ما كيكون التكاثر ديالها عادي باش كيعوض لنا الطبقات اللي مشات، ديك الطبقه الميته كيولي كيدير لنا واحد التكاثر سريع، اذا كتولي الطبقه فوق طبقه. وهذا التكاثر وهذه السرعه هذه باش كيمشيو هاد الطبقات وكيفاش كيتكاثروا كتعطينا الحكه وكتعطينا هذا المشكل هذا ديال الصدفيه. وهنا كل ما زاد التوتر كل ما كيزيد هذا التكاثر ديال هاد الخلايا هذه. فهنا كيخصنا نريحوا الاعصاب ديالنا، وخاصه الناس اللي عندهم الصدفيه ينساو التوتر ويحاولوا يعرفوا ان التوتر الى حيدوه غادي يعاونوا باش ينقصوا عليهم الحده ديال هذا المرض هذا بواحد 50% حتى ل 60%. الوغ مرض الصدفيه هو مرض مزمن داكوغ كتعريف، دونك وكنشوفوه بزاف اون براتيك ميديكال في لي كونسلطاسيون. اللي نبغي نعرف بعدا مرض الصدفيه، حنا غنوصلوا طبعا ونهضروا على التعريف ديالو، شنو هي الصدفيه وشنو هي الاعراض ديال الصدفيه. الوغ الصدفيه كيف ما قلت هو مرض جلدي مزمن، هو عباره عن التهاب اللي كيصيب خلايا ديال الجلد ديال الانسان، فبالتالي تيبانوا واحد على شكل بقع حمراء اللي تتكون في الجلد ديالنا وكتكون مكسوه بقشره بيضاء. وهاد القشره كتكون عباره على بلاك ديال القشره كبيره، يعني كتكون صغيره ولا كبيره؟ الوغ الصدفيه فيها انواع، يمكن لها تبان على شكل نقاط صغيره اونغوت بحال النقيطات ديال الشتاء خفيفه على مستوى الجلد. كيف يمكن لها تبان على شكل دي غراند بلاك صفائح كبيره اللي يمكن لها تكسو وتنتشر في الذات كامله. يعني ماشي غير في الشعر او الفروه الراس؟ لا ماشي غير سبيسيالمون فروه الراس، يمكن لها تصيب الجلد، فروه الراس والاظافر كذلك. شنو هي المناطق في الجسم اللي كتصاب كثر بالصدفيه من خلال طبعا الممارسه الطبيه ديالك؟ شنو هما ربما المناطق اللي كثر كيتصاب بها الانسان؟ وي الوغ الصدفيه عندها واحد المميزه انها كتصيب مناطق اللي تيكون فيها الاحتكاك بزاف، اللي هما المرافق والركاب والمنطقه السفلى ديال الظهر. فهادو هما لي زون اللي تيبان فيهم بزاف الصدفيه. الابطين لا ماشي بزاف، ولكن كاين واحد النوع ديال الصدفيه اللي كيقيس لي بلي التنيات اللي هما الابطين تحت الثديين وما بين الفخذين، تتسمى لو بسوريازيس انفيرسي، البسوريازيس المقلوب، الصدفيه المقلوبه. ملي كنتكلموا اليوم على هذه الصدفيه هضرنا على الاعراض ديالها، واش كترافقها حكه؟ واش كيرافقها مثلا الا ظهرت في الفروه الراس واش كيرافقها تساقط الشعر؟ شنو كتسبب؟ نعم اللي تيميز اوسي الصدفيه انها مرض ما تيترافقش بالحكه بزاف، الحكه قليله اون ماتير دو بسوريازيس، اللي تيخلينا نفرقوا ما بين الصدفيه وامراض اخرى اللي كتعطي نفس الشكل ديال الصدفيه وكتكون مصاحبه بالحكه. مثلا ليكزيما، الحساسيه ديال الجلد تتعطي حتى هي دي بلاك حموريه، القشيرات ايتو وحكه مجهده. داكو هي كتعطي ديك القشره على شكل صفائح عريضه. الحساسيه ما تتكونش فيها قشيرات غلاظ بحال قشيرات الشمع اللي كيميزوا الصدفيه، تكون قشيره خفيفه، ولكن في بعض الاحيان تقدر يكون التشخيص متقارب وصعيب شويه، خصوصا في بعض المناطق بحال الصدفيه ولا ليكزيما اللي كتقيس لي بوم اي لي بلون دي بي، القاعد اليدين والرجلين. فهو نفس الشكل
بحيث تكون الجلده ديال اليدين والرجلين تتولي قاصحه، تولي فيها قشور وكتولي تفلح. لا دي فوا تيجينا التشخيص شويه صعيب ما بين واش هذاك مشكل صدفيه او مشكل حساسيه اكزيما ديال الجلد. نعم. شكون اللي كيتصاب اكثر بالصدفيه؟ واش المراه اكثر من الرجل؟ واش بجوج؟ الصدفيه يمكن تقيس الرجال والنساء فحال واش كاين مراحل معينه من حياه الانسان اللي كيتعرض فيها لظهور هذه الصدفيه؟ المراحل وي نقدروا نقولوا كاين عوامل اللي تخليهم انه يبان هذه الصدفيه. مثلا بعض الفترات ديال الضغط النفسي او مثلا امراض نفسيه كتخلي ان هذا المرض يبان وينتشر بسرعه كبيره في الذات. باغ كونطخ الصدفيه يمكن لها تقيس جميع الاعمار من الصغار حتى الكبار، الرجال والنساء. يا با ديفيرونس. واش هي داخل فيها العامل الوراثي؟ بيان سور. الوغ العامل الاساسي في هذه الصدفيه هو العامل الوراثي، كينتقل على شكل بحال اون فادير ان تيران. تيكون العامل الوراثي هو الاساس، وعلى هذا العامل الوراثي كيتزادوا عوامل خارجيه اللي منها اللي قلنا الضغط النفسي، التوتر النفسي، بعض الادويه اللي كياخذوا بعض المرضى، مثلا الادويه اللي كنعطيو في لا طونسيون ارتيريال اللي كتهبط لنا الضغط الدموي ولا كتنظم لنا ضربات القلب كتخلي صدفيه تبان. بعض الادويه بحال الليثيوم اللي كياخذوا في لا بسيكاتري حتى هو تيخلي علاجات نفسيه النفسيه تيخلي ان هذا المرض الصدفيه يبان. بعض التعفنات سورتو عند الولادات الصغار غالبا ما تنشوفوها ان هاد الصدفيه تتبان ابخي واحد المرحله ديال التعفن لي زوغيون لي زوتيت فوالا ان ابيزود دو غريب تيخلي ان الصدفيه تعاود تبان. يعني مثلا الوليدات اللي كيجيوهم الحلاقم او المنزله او لا غريب كتجيهم كثيره ممكن يكونوا عرضه تعفنات الاذن والحنجره. الاذن الا كان واحد ولا غير الاذن؟ لا الاذن والحنجره اللي سيرتو لوتيت سورتو التهاب الاذن الداخليه. نعم. عندي ايضا سؤال، هضرنا هنا على الاسباب وكنذكر بانه رقمنا المباشر مفتوح لكم، اي سؤال حنا غنجاوبوا عليه مع الدكتوره لبنى المشبوح ومع كذلك دكتور عماد ميزاب. 05 22 77 24 24. بالنسبه للمراه واش مثلا الا كانت الام ديالها عندها هذه الصدفيه يعني هي عرضه، يعني اليوم العامل الوراثي بحال اللي غنهضروا هنايا على مرض السكري او مرض لازم يعني الضيق التنفس، هذه كلها كتكون انت عندك واحد الطيران فافورابل قابله جينيه ان هذا الشخص كسوا رجل او مراه يدير الصدفيه. فاذا كان الابوين مثلا لي دو بارون عندهم الصدفيه فالدراسات بينات ان المستوى ان الابن لا ديسوندونس ديالهم يديروا صدفيه هي 40%. الا كان اب واحد ان بارون يا اما لو بير او لا مير عندها صدفيه فالنسبه كتكون 17% مقارنه مع 2% بالنسبه للناس اللي اون فادير عاديين اللي ما عندهمش في الصدفيه في عند لي بارون ديالهم. اليوم الدراسات كتتكلم على مجموعه من الاغذيه والاطعمه والمواد الطبيعيه اللي الانسان اللي عنده صدفيه خصو يتفاداها. هذا السؤال طبعا غادي نوصل ونطرحه عليك دكتور عماد، ولكن قبل دكتوره لبنى بغيت نعرف هنايا الصدفيه اذا الانسان ما يقدر يعرفها حتى يمشي عند طبيب اختصاصي ويتم تشخيص الحاله. كيفاش كتشخصوا الحاله؟ واش غير بتقليبه ولا كاين تحاليل، كاين مجموعه الامور اللي خص الانسان يديرها؟ الوغ الصدفيه التشخيص ديالها سهل جدا، التشخيص كيتم في الفحص السريري يعني في ليكزامان كلينيك، ما كنحتاجوا لا تحاليل دم ولا اخذ عينه ولا بيوبسي كوتاني. فهو كيف ما قلت بقع حمراء مكسوه بقشره بيضاء سميكه اللي كتكون تقلع فحال الشمع. اوكي. وهاد لي لوكاليزاسيون البلايص اللي تيبانوا فيها سورتو حتى هما كيعاونونا ان احنا نشخصوا المرض ديال الصدفيه بطريقه سهله. بعض الاحيان يمكن لنا نجلؤوا لا بيوبسي كوتاني مثلا الا كانت واحد الحاله الصدفيه صعيبه كثيره بزاف، مثلا ان يمكن لها تقيس الذات كامله على شكل احمرار، تيولي احمرار من الراس حتى الجلد حتى الرجلين. يمكن لنا نديروا لا بيوبسي كوتاني باش نفرقوا ما بين هذه الحاله الصدفيه او حالات امراض اخرى جلديه اللي يمكن لها تعطي نفس الاعراض. دكتور عماد، شنو هي الاطعمه، شنو هي المواد الطبيعيه اللي الانسان اللي كيف قالت دكتوره لبنى عنده هذه الصدفيه خصو يتفاداها، خصو ما ياكلهاش وما يقرب لهاش؟
فاكيد الاطعمه اللي ما خصوش يقرب لها هي الاطعمه اللي كتكون عندها علاقه بالحساسيه من الدرجه الاولى، الاطعمه كالمكسرات مثلا، الاطعمه اللي فيها اللون الاحمر، لان الليكوبين او البيتاين هاد جوج مواد اللي كيكونوا عندنا في هاد المكونات هذه كتكون مواد اللي كتسخن الذات وكتسخن ديك المنطقه. البرانسيب شنو هو؟ ان خصنا نعطيو ما ناخذوش في الذات ديالنا مواد اللي كتسخن الذات واللي كتجري الدم بواحد الطريقه سريعه، مثلا المساخن حتى هما ما خصناش ناخذوهم في هذه الحاله هذه. المعلبات اللي فيها بعض المعادن الثقيله، وهذه المعادن اللي يمكن تاثر من المعدن الليثيوم اللي هضرنا عليه، فكاين معادن اخرى اللي الا عطيناها لهذا الانسان اللي كيكون عنده هذه المشكله ديال الصدفيه كيمكن تكاثر. والسمك الاسود حتى هو خصنا نتجنبوه، اذا السمك اللي كيكون اللون ديالو اسود. نعم. وفواكه البحر، فهادو من اهم الاطعمه اللي يمكن تعطينا هذا المشكل هذا ديال الصدفيه. وكيخص الراحه لانها على علاقه مباشره بالتوتر العصبي، يعني كل ما زاد التوتر العصبي كل ما الحده ديال الصدفيه كتزاد. حنايا غادي ناخذوا طبعا مكالمات المستمعات اللي عندهم اسئله كثيره لكم هذا الصباح. غادي نبداو اول شيء بايمان معنا من الدار البيضاء. صباحك سعيد، مرحبا بك على راديو اصوات ايمان. الو صباح الخير. اهلا بك ايمان. نسلم عليك وعلى الدكتور والدكتوره هكذاك. مرحبا. كنذكر بانه دكتوره لبنى المشبوح هي طبيبه اختصاصيه في امراض الجلديه وامراض الشعر والاظافر، ودكتور عماد ميزاب دكتور الصيدله والمختص في العلاج وفي تذويب الاعشاب. تفضل، شنو سؤالك باش نربحوا الوقت؟ انا عندي هذا المشكل ديال الصدفيه، ولكن ما عرفتهاش واش صدفيه ولا شي حاجه اخرى. مشيت لعند الطبيبه صافي 2 ans، قالت لي عندك هذا المشكل ولكن راه واخا نخرج لك الدواء ما غيتعالج، مرض مزمن. واخا شحال في عمرك ايمان؟ 24. يعني هذه دابا المشكل بدا شحال د الوقت؟ هذه عامين؟ شي 3 سنين ملي ولدت ولدي الاول وقع لي هذا المشكل. حنا عندنا ماما ديجا فيها هذا المشكل، واختي وخويا يعني عندنا وراثي. نعم. والطبيبه اللي مشيتي شفتي هي طبيبه ديرماتولوج ديال الامراض الجلديه؟ اختصاصيه. واخا وشنو خرجت لي الدواء والو. فين عندك؟ عندي في شعري. عندي غير في شعري، انا ما عندي حتى شي بلاصه اخرى. غير في الشعر ديالك. ملي درتي الدواء كيفاش حسيتي من بعد؟ كان كتبرد عليا ديك الحكه، انا كنبقى نحك بزاف. ديك الحكه داكور. الحكه والقشره ما كتحيدش، واخا ما كتحيدش هذيك القشره على طول العام. هي قالت لي راه من ستريس، ولكن انا كنشوف يعني واخا ما نكونش مستريسيه كتكون فيا ديك القشره والحكه. دكتوره لبنى، شنو ممكن تقول لايمان والسيدات اللي كيتصنتوا لنا هذا الصباح بحال ايمان، يعني تم تشخيص الصدفيه كمرض وقالت لها الطبيبه راه مزمن وقالت لها خصها تبعد على التوتر والعصبيه، ولكن كتقول على ان هذاك الشيء كيبقى، شنو النصيحه ديالك؟ الوغ كيف ما قلنا مرض مزمن، يعني ما كاينش العلاج 100%، ما يمكنناش نشافيوه. الادويه اللي كنعطيو سي باش نتحكموا في هذيك لا بوسي ديال الصدفيه، ومن بعد كيبقى واحد العلاج، تيبقى واحد بالنسبه للشعر كتبقى واحد لا لوسيون كنبقاو نديروها مره في الاسبوع، تيبقاو دي شامبوان باش تغسلي الشعر ديالك. ايمان خاصك ما تحبسيهمش، يعني ما يمكنش غنقولوا لك كاين واحد لو تريتمون بحال ان انتيبيوتيك غتاخدي 10 ايام صافي راكي بريتي. الصدفيه مرض مزمن تيبقى دائما، خاصنا نديروا الدواء اللي كيعطينا الطبيب ونتبعوا من بعد لو تريتمون دونتروتيان باش داك المشكل ما يعاودش يرجع، ولا حتى الى رجع يرجع بواحد الحده ضعيفه. داكوغ ايمان فاتني بزاف، رجعت لي الحاله اكثر من الاول. رجعت لك الحاله، فخاصك ايمان تعاود تشوف الطبيبه ديالك، الطبيبه ديال الجلد تعطيك الدواء اللي غادي دير في مده تنديروه مده 15 يوم باش نتحكموا في هذيك لابوسي. ومن بعد كاين واحد الاحتياطات اللي خاصك تبقى ديرهم بالنسبه للشعر ديالك. وكيف ما وعندك ثاني العامل الوراثي ايمان، قلتي الوالدين والاخت نعم. دونك ملي تيكون العامل الوراثي تيكون النسبه باش اننا نتحكموا او نقصوا من الحده والنوع ولو نومبر دي بوسي تيكون عندنا شويه صعيب. ملي كتهضر على هاد لابوسي يعني كتجي بحال الكريز، كومين كريز فوالا، يعني كتغيب وكاين عاوتاني غتجي واحد الفتره اللي كتهيج فيها داك الصدفيه. هي هذه المقصود بلا بوسي. غادي ناخذوا سكينه اللي معنا من مراكش. صباحك سعيد، مرحبا بك على راديو اصوات. السلام عليكم اخت سناء. وعليكم السلام ورحمه الله. سكينه شكرا لكم بزاف. نحن في الخدمه. المهم انا عندي واحد البنيه عندها 2 عام و5 شهور. قبل ما تكمل عام كانت كتعاني من هكا القشره بزاف في اللحم ديالها، كله كيتقشر وجهها
داكشي ملي كتحكو كيبقى احمر. بعد الخطرات كاع يقدر يجوز بالدم. كنت ديتها عند الدكتور ديال الدراري الصغار، قال لي مش ممكن، كنخرج لي ان بوماد عطيتها ليها تنهنا ليها هذا. المهم ولات مزيان، ما بقاش كتحك، ما بقاش هذيك الحموره باينه بزاف. عندها اللحم ديالها هاكم ملي كتحك لها ماشي طيب، عندها دوك الحبيبات دايرين بحال القطط ديال الشتا كيف ما قلتي دابا. وخفت لي يكون عندها المشكل ديال الصدفيه. يعني شحال في عمرها اليوم البنوته؟ عندها 2 عام و5 شهور. وهذا الشيء يعني مباشره من بعد الخلوق ديالها بدا كيبان؟ مباشره، يعني كيبداو دوزات واحد 6 شهور يبان لها هذا المشكل، وفي يديها وفي وجهها وفي لحمها كامل. المهم كيفاش تيبان؟ واش الحموريه ولا القشور؟ الحموريه تتبقى تحك بيضاء معها قشره بيضاء خفيفه ولا ديك القشره غليظه بحال ميدمه؟ المهم خفيفه. عندها في الشعر ديالها؟ لا شعرها ما فيهش، هي اللحم. الوجه ديالها اوسي حتى هو؟ لا كان دار المشكل حتى في وجهها. جيت الودينه من جهه الحنيك حتى لعند الودينه من اللور. داكور. كتبقى تحك؟ كانت كتحك بزاف. الوغ هاد الحالات اللي كنشوفوا عند الوليدات الصغار ماشي بالضروره يمكن لها تكون صدفيه، فكاين بزاف الامراض اللي كيجيو عند الوليدات الصغار اللي يمكن لهم يعطيو هاد الاعراض اللي قلتي، منهم الحساسيه كنسميوها لا ديرماتيت اتوبيك. نتوما عندكم الحساسيه في العائله، الضيقه، انت الاب ديالها؟ سكينه؟ المهم كاينه في الاب ديالي انا، كاينه في الجد ديالها. شنو عند الوالد؟ شنو عنده الحساسيه؟ تتخنق تيمشي. اييه. ومن جهه راجلك عندهم حتى هما شي واحد اللي فيه الحساسيه؟ لا واخا. إذا الجد عنده عامل الحساسية، واش هذا يقدر يكون عامل وراثي؟ يقدر يكون عامل وراثي، ماشي بالنسبة للصدفية ولكن بالنسبة للحساسية ديال الجلد. يعني دابا هي كان التخوف ديالها واش البنية اليوم عندها عامين، واش هذا الشيء صدفية؟ بيسكو ما شفتش ما تقدرش تقول، ولكن مبدئيا ماشي ضروره صدفيه. كاينه الحساسيه الجلد يمكن لها تعطي هذا المشكل. كاين اوسي واحد كنسميوه لا ديرماتيت سيبوريك، واحد المرض تيقيس الجلد سورتو نشوفوا عند الوليدات الصغار، تيكون فيه مفرط للزهم، فوالا افرازات مرتفعه للدهون. لو سيبوم هما داك الدهون اللي كيخرجوا من المسام ديال البشره، وهذا الشيء كيمر كيدوز فتره وكيتقاضى. سي لا ديرماتيت سيبوريك، هذه الافرازات ديال الدهون كنعطيوها ان تريتمون، واحد العلاج معين كتمشي. الحساسيه حتى هي ديال الجلد، لا ديرماتيت اتوبيك تتحسن مع العمر. الا كان مشكل صدفيه فهذاك مرض مزمن كنتعاملوا معاه بحال جميع لي باسيون الكبار. نعم. دكتور عماد، بالنسبه للاطفال الصغار سن ديال عامين، واش كاين شي زيت طبيعيه او شي وصفه طبيعيه اللي ممكن نفيدوا بها الامهات بحال سكينه ونساء واحد اخرين في هذه الحاله؟ ففي هذه الحاله غادي نستعملوا زيت البابونج اللي ما عندهاش مضر على الاطفال، ونستعملوا زيت البرتقال، معلقه كبيره من زيت البرتقال وجوج معالق كبار من زيت البابونج، وكندهنوها في الاماكن اللي عندنا فيها هذا المشكل. علاش؟ باش كنهمدوا من داك الحريق ديال الحساسيه، وكنحاولوا نوازنوا الافرازات ديال الدهون في هذه المنطقه هذه. نعم. تهلا في بنيتك سكينه وان شاء الله ما يكون بس بحال هكا ملي كتكون هذه الحساسيه اللي ممكن تعطي هذه الاعراض، شنو الامور اللي خاص مثلا الطفل يتفاداها الام في التغذيه ديالو؟ فخصها تكون تغذيه سليمه، يعني تغذيه اللي فيها مواد ما فيهاش المواد الحافظه، تغذيه اللي تحاول تجنب ليه اكثر السقاطه، لان حتى هي كتكون فيها بعض المواد يعني الحافظه. كل ما هو حلو اكيد، لان فيها بعض الاحماض والسكر السريع بالخصوص. اكيد، فالمواد الحافظه، الاملاح، هادو كلها مواد اللي كتهيج لنا الحساسيه في الذات. غادي ناخذوا غزلان معنا من وجده، معنا ايضا مريم الدار البيضاء. اهلا بك غزلان، مرحبا بك في برنامج حديث مغزل. عليكم السلام ورحمه الله. كي دايرين؟ مزيانين الحمد لله، الله يبارك فيك. تحيه لكل الناس دوجده ومستمعين اصوات. مرحبا. شكرا اختي، وتحيه لك وتحيه للدكاتره اللي معاك. تفضل، شنو سؤالك؟ السؤال ديالي اختي، انا عندي بنيه درك عندها 6 سنين ونص، بصح منين تزادت عندي كان عندها نقول لك 4 شهور، قستها بحال شي حبه تحت الباط ديالها، بعد ديتها جد قال لي راه صدفيه وغادي تكبر لها وغادي تشد لها كاع الجهه القشيه، يعني الجهه اليسريه ديال الجسم ديالها. وانا صراحه بدلت طبيب اخر، كنت نمشي حتى للناظور عند واحد الطبيب اخر، وكان يمركي لي ادويه ما لقيتهاش في المغرب وما لقيتهاش في فرنسا، وقال لي قديت تلقايها في المصح اللي يجيبها لي يعني من الميريكان.
ودرك وديتها عاوتاني عند الطبيب اللي هنايا كنت ديتها النهار الاول، قال لي النهار تبلغي 12 13 عام، غادي نقلع لها شويه من هذيك الصدفيه وغادي نصيفطوها لفرنسا، نقدر نقول لك واش نديروا لها عمليه بالليزر باش تقلع ولا لا. دركي غادي كتزيد يعني بحال كنقول لك كتمشى مع العروق. واخا، ويا ريت توصفي لي شنو عند البنيه من تحت الابط ديالها، شنو اللي عندها بالضبط؟ عندها بحال دركي يعني من كبرت داك الشيء ما حدها تكبر وداك الشيء كيزيد، يعني بحال في الاول كتكون حمراء زيد كتبقى كدير بحال القشره رقيقه، من بعد كتغلط ديك القشره كتغلط كتولي تحيض يعني غير راسها. وعندها غير من تحت الابط؟ عندها من تحت الابط جايه من جهه بزولتها وبحال مشات لها يعني ما بين صدرها، فهمت يعني شاده لها غير الجهه القوشيه ومور ظهرها هاودا لها معنقها من العنق ديالها هاودا لها مع السلسل ديال الظهر مع العمود الفقري. نعم. وعندها واحد شويه في الودن. نعم. اشنو تقولوا الغزلان دكتوره المشبوح دكتور عماد، اشنو تقولوا الغزلان؟ حاجه اخرى اختي سناء، انا بنتي من دارت 2.5 عام عرفت بلي عندها ديابيتيك. عندها داء السكري. كاين العامل الوراثي عندكم في العائله؟ لا بالنسبه للصدفيه لا. وبالنسبه للسكري؟ لا ما كانش، غير هي. يقدر يكون عنده علاقه. شنو تقولوا؟ تفضلوا، غزلان معكم. غزلان بنتك عندها هذا المرض غير في واحد الجهه من الذات ديالها، ياك؟ غير الجهه اليسرى. وعندها غير الجهه اليسرى. داكوغ. بانت علاج دو 4 موا فاش كان في عمرها 4 شهور. اييه، وعلى عامين بان داء السكري. اذا شنو نقولوا الغزلان؟ غزلان دابا عندنا جوج ديال الميكرو. غزلان عندنا دابا جوج ديال الاسئله. دونك بالنسبه لهاد البقعه اللي بانت لك غزلان خاصها تشخص مزيان واش صدفيه او لا ماشي صدفيه. داكوغ. انا اللي التشخيص اللي قلتي لا ديسكريبسيون اللي قلتي لي خاصني مثلا في باب فريمون بسوريازيس، لكن كاين واحد الامراض جينيه وراثيه اللي كتعطي نفس الشكل اللي قلتي. كتبقى بقع حمراء وكتبقى غدا وتزيد دون فاسون كنسمو حنا ميتاميريك، كتقيس لنا غير نصف ديال الذات. انت وراجلك واش فوزيت دو لا ميم فامي او من نفس العائله غزلان؟ انت وراجلك واش من نفس العائله غزلان؟ لا ماشي من نفس العائله. ماشي من نفس العائله. داكور. الوغ اول حاجه خاصنا نشخصوا مزيان هاد البقعه اللي عند البنت ديالك، هاد المرض واش صدفيه او حاجه اخرى. داكور. هو الطبيب قال لي ماشي صدفيه، من كنمشي عنده كيقول لي راها توحيمه. واخا في الحمل ديالك واش كنتي كتاخدي شي حاجه، كتاخدي شي دواء، كتستعملي شي مواد؟ منين كنت حامله بها كنت نمرض بزاف، تقريبا 9 شهور وانا ناخذ الدواء. 9 شهور انت كتاخدي الدواء متواصل يعني ما كتحبسيش؟ ولكن الدواء اللي كتاخديه علاش بالضبط؟ كنت ناخذو الغازات مثلا، كانت كرشي توجعني بزاف. وكنت كان عندي واحد المرض عاوتاني بحال شكل النوار اللي كنسميوه النوار عند النساء. يعني كان عندك مرض تناسلي. وهذا الشيء عرفتيه وانت تحبلتي عاد عرفتي راسك راك مريضه؟ وداويت عليه وانا حامله. والطبيب كان كيقول لك ممكن تاخدي هذا الدواء. نعم. دكتور عماد شنو بغيتي تقولها؟ هي جاوبتنا غزلان، واش هادشي عنده علاقه؟ فهذا هو اللي كان السبب، لان فاش كيبانوا بعض الامراض هذه في الصغر في واحد السن مبكر، اذا هنا كنرجعوا للام. هي يعني في ليستوار دو مالادي ديال الام، هنا عندها النوار اللي هو يسمى بالسيفيليس ولا تولديت عند بعض الناس، والعلاج ديالو اللي هو واحد الفيروس كيمكن ياثر على الاطفال وكيمكن ياثر كذلك على الحاله ديالهم. لا في الحاله الجديه كل واحد وكيفاش كيبان عنده هذا المرض، وخاصه الا كانت التغذيه ديال الام في هذه الفتره كانت قليله، وخاصه الا كانت حتى المناعه ديال الام كتكون هابطه في هذه الفتره هذه، فكيمكن يكونوا هذه المضاعفات. اذا شنو دابا النصيحه هي تتبع مع الطبيب ديالها، تشوف هذا المشكل هذا. دابا هو الطبيب قالت تقول لنا غزلان قال لها ماشي صدفيه، ولكن هي خايفه تكون صدفيه. نعم، دابا غتتبع مع الطبيب ديالها، الا ما لقاتش حل غادي تشوف طبيب اكثر تخصصا، ان بروفيسور اللي كيكون متخصص في الاطفال، يعني التخصص ديالو كيكون اكثر وكيكون متعمق في المسائل هذه، لانها اولا عندها الديابيت، وثانيا هذا المرض هي طفله، فهنا كيخص تكون واحد المراقبه عن قرب. ما يمكنش نغامروا بشي حاجه غير هكاك اختي سناء. اتفقنا غزلان؟
واخا دركي ما يقدرش دكتور عماد يعطيني مثلا شي زيوت ولا شي حاجه ندير لها بها بحال اللي دركي يعني كضرها ديما كتسولني ماما واش ما ديريليش هذا ما ديريليش الدواء ما ديريليش الدواء وانا ما كنعرفش واخا البنيته شوف زيت ولكن زيت اللي غيهمد داك الحريق اللي غيهمد الحكه، ولكن باش يعالج المشكل من الاصل ديالو فضروري كيخص يكون تدخل طبي اختي. ما كتحك غزلان دخلي وتكمل، كان عندها سؤال باش نمشيو للفاصل. نعم غزلان هي نعم اختي سناء، هي قلت لك هي ما كتحكهاش وما كتحرقهاش كاع. دكتور عماد شنو غتقول لغزلان؟ ففي هذه الحاله الزيت الوحيده اللي يمكن تستعمل هي زيت اللوز الحلو ولا زيت البابونج ولا زيت لافوكا، يعني 3 من هاد الزيوت. دهن شويه في المناطق عند البنيته، ولكن اليوم قبل غدا كيخصك تشوفي متخصص اكثر. الا هذاك الطبيب ما عطاكش النتيجه نشوفوا اللي متخصص اكثر منه، وراه الحمد لله غادي تلقاي ان شاء الله النتيجه اختي. باش نتفقوا غزلان هذا ماشي علاج، هذه وصفه للمساعده، ولكن ماشي هي هذه الحل. هادشي اللي كيقول لك دكتور عماد وما بغاش يعطيك شي حاجه لانه بنتك مازال صغيره، فما نقدروش نغامروا وننصحوك بشي حاجه. اذا عليك بالطبيب اختصاصي، وان شاء الله تعاودي تتصلي بنا وتسمعينا اخبار الخير.